السلام عليكم بنياتي حبيباتي، كي درتو بنياتي وكي بقيتو؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبالصحيحه ديالكم يا رب العالمين. البنات الحبابات، اليوم ان شاء الله باذن الله تعالى جبت لكم الطريقة بنتي ديال الخير والخمير. سمعتينا بنتي؟ ديال الخير والخمير، يعني الطريقة بنتي اللي هي خطيرة وخطيرة بزاف البنات. الطريقة بنتي اللي ما عندهاش العشوب، يعني اللي ما عندهاش كيفاش بنتي دير باش تخدم، باش تجيب باش تخدم القبول. اللي ما عندهاش بنتي كيفاش تخدم، يعني اللي ما عندهاش العشوب كيفاش تخدم القبول ديال جلب الرزق، قبول بنتي ديال الزهر ما عندهاش، القبول بنتي ديال شنو نقول لك بنتي، كتبيعي وتشري يعني وما عندكش ال client، ما عندكش الرواج، يعني ما عندكش الحركة دايرة بمرة، يعني بحال قلتي توقيف الحال. هذه طريقه بنتي ديال القبول وديال التفوسيخه في نفس الوقت، قبول وتفوسيخه في نفس الوقت بنتي. هاد الخدمة هذه الخدمة، يعني هاد الخدمة هذه ديال العمل، هاد الخدمة هذه بنتي ديال البيع والشراء، هاد الخدمة بنتي ديال الرزق بصفة عامة، ديال جلب الزبائن للمحل ديالك، جلب الناس. لو كان عندك كنتي كوافوره، كنتي droguerie، كنتي مولات المسمن، كنتي مول الحانوت، يعني ما عندكش الرواج، ما عندكش جلب الناس، ما عندكش القبول بمرة. علاش بنتي كنشوفوا الناس، يعني كنمشيو لشي محلات وكنشوفوا الملحة مشتة حدا الحوانت ديالهم، مشتة حدا المحلات ديالهم، كتشوفي كوافورات كيحطوا ولو غير الملحة الحية، سمعتي؟ لو كيحطوا غير الملحة الحية. هاد الطريقة بنتي غنوريك انا كيفاش الاستعمال ديالها. راه كاين اللي عارف وكاين اللي ما عارفاش، يعني كاين اللي عارف الطريقة وكاين اللي ما عارفش وما طيحاش ليه على البال. ان شاء الله باذن الله تعالى غير تبعي الطريقة وتبعيني تبعي يعني الخدمة كيفاش خاصها تخدم وكيفاش خاصها تكون القراءة ديالها وكيفاش خاص يكون العمل ديالها. سمعتيني يا بنتي؟ يعني غتاخدي واحد الباكيه ديال الملحة بحال هكا، تكون باكية عامرة، تكون مسدودة، هذه راه انا محلولة عندي، يعني تكون باكية عامرة بحال هكا، تجيبيها تكون باقا جديدة ما عمرك طيبتي منها. سمعتيني؟ تجيبي باكية ديال الملحة عمرك ما طيبتي منها. الناس اللي غيقول لي واش غناخذها ونخدم بها، لا، جيبيها بنتي وغتبيتيها تحت راسك. يعني الشخص اللي هو بغي هاد الخدمة، فهمتي؟ الشخص اللي هو باغي، ماشي تجي انتيا وديريها لا، ولا تجي انت وديرها لواحد اخر، لا، خاصو هو اللي يتكلف بها، هو اللي يمشي يشريها، هو اللي ياخذها، وهو اللي يتكلف بها، هو اللي يتكلف بها الطريقة هذه. حتى لو كنتي تمو كتفرجي فيا وريها لي وقولي لها انت اش خاصك دير واش خاصك دير واش خاصك دير. لو كنتي انت بغيت ديريها لبنتك وريها لها وقولي لها اش خاصك ديري واش خاصك ديري واش خاصك ديري. غتاخدي باكية ديال الملحة، غتمشي تجيبيها من عند اي عطار، من عند اي محل، من عند اي بلاصة، غتاخدي باكية ديال الملحة تكون جديدة، عمرك ما استعملتيها، ما عمرك طيبتي بها، ما عمرك درتي بها شي حاجة. والبنات نوصيكم وثم نوصيكم، اي واحد دق عليكم على الملحة وقال لكم عطوني الملحة ما تعطوهاش ليه، هذاك كيتسمى خير ديالكم عطيتوه لواحد اخر. attention ثم attention، كيتسمى بنتي خير ديالكم عطيتوه لواحد اخر. غتشدي بنتي كما قلت لك، غتجيبي، انا هذه غير تذكار قلتها لك، يعني مادام انا كنهضر غادي نقول لك طريقه يعني الاستعمال ديال الملحة لاش كيصلاح، فهمتيني بنتي؟ هذاك بحال مثلا جا دق عليك جارتك وقالت لك اعطيني عفاك شوية الملحة راه ما عنديش، اعطيها درهم تجيب الملحة وما تعطيهاش الملحة، سمعتي؟ عطيها درهم، عطيها درهم، ديري مثلا بحال صدقتيها، عطيها درهم قول لها هاك جيبي الملحة وما تعطيهاش الملحة من دارك نهائيا، ملحتك ما تخرج عتبتك، سمعتي؟ ملحتك بنتي ما تخرج عتبتك. غتاخدي بنتي كما قلت لك هذه الخدمة، كما انا كنقز لكم من حاجة لحاجة، ولكن اللي تفكرتها وانا عارفاها وكان خاصني نفيد بها، يعني هذاك التقليد كيبقى عليا خاصني نفيد به. سمعتيني بنتي؟ غتاخدي واحد الباكيه كما قلت لك ديال الملحة من عند اي مول حانوت تشريها باقا جديدة، سمعتيني؟ اي مول حانوت تشريها باقا جديدة، باكية ديال الملحة، تقولي ليه بغيت الملحة. غنزيدكم البنات، غنزيدكم واحد الطريقة اللي هي مجربه وخطيرة. كتعرفوا البنات شي واحد يعني اللي لاباس عليه، يعني شي واحد اللي عنده الرواج في المحل ديالو، شي واحد عنده القبول، نتوما كيبان لكم بانه عنده القبول. سمعتيني يا بنتي؟ نتوما كيبان لكم بانه راه عنده القبول. بحال مثلا هذه نفس الخدمة، انا غنوريكم ولكن نتوما غتعطوني الودن ديالكم غتفهموني علاش كنهضر. بحال مثلا يعني عنده الرواج، عنده القبول. الله ييسر كل واحد، حنا ما كنحسدو حتى شي واحد، غير نتيا فهميني باش ربي يعطيك. راه كيقول لك الله يعطيني من عطاه، الله يرزقني من رزقه، الله يعطيني من عطاه. سمعتينا بنتي؟ غتاخدي بحال مثلا واحد 50 درهم، واحد 50 درهم، وغادي تمشي تقولي ليه عافاك صرف لي هادي. مثلا انت ما غترضيش تقول لي عطيني درهم، لا، ولكن غتاخدي واحد 50 درهم وغتقول ليه عطيني هادي، قولي صرف لي هادي عافاك، قولي الله يرحم لك الوالدين بغيتك تصرف لي هادي. هو غيهز ديك بحال قلتي غادي يصرف لك، غادي يعني غياخد ديك 50 درهم او 20 درهم، قسمها ليا على جوج او قسمها مثلا، انا كنعطيك كمثال فهمتيني. ولكن هاد الطريقة راه خطيرة مجرد غتقول لي هكا عافاك صرف لي هادي، بحال كتبدلي فلوسك بفلوسو فهمتي، بحال كتبدلي فلوسك من فلوسو، وكتاخدي ديك الفلوس ديالو اللي هو عطاك وغتجيبي بواحد الباكيه ديال الملحة، غتجيبي منها، ماشي غتجيبيها كاملة، غتجيبي منها واحد الباكيه ديال الملحة وغتحطيها بنتي دع الشخص كما قلت لك اللي هو باغي يخدم هاد الخدمة. غتجيبيها بنتي وتحط يحطها تحت الراس ديالو. انت كتفرجي فيا حطها تحت الراس ديالك، انت كتفرج فيا وباغي تخدم هاد الخدمة حطها تحت الراس ديالك، يعني تبات اي نهار. انا ما كنعينش لكم نهار، حيت كيدخلوا بعض الناس كيقولوا لي انت خاصني نخدمها. اي نهار تخدميها، بالسبت بالحد بالاثنين بالثلاث بالاربعاء بالخميس بالجمعة، اي نهار بغيتي تخدمي هاد الخدمة خدميها، خدميها حتى من اليوم. انا كنحط لك الفيديو اليوم، خدميها حتى من اليوم سمعتيني. تبيتيها تحت راسك ليلة كاملة سمعتيني. كنت بنتي يعني هذه كما كنقول لك راه كتصلح لكل شيء، راه ماشي غير البياع والشريعيه ولا الكوافورات ولا مول المحلات. حتى انت يا بنتي راك تقلبي على خدمة تيسري بها الطريقة، والله ربي ما يحشمك قسما بالله بنتي تغديو تشكريني على هذه الوصفة، وكتبوا لي الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، الله يسر لكم نتوما، كتبوا لي الله يرحم الوالدين. وانتي كتشوفي هذا الفيديو وركي على ال like وديري ال like باش هكا العائلة تكبر. غتمشي وغتبيتي تحت راسك كما قلت ليك، وغتنوضي الصباح كنتي انت عندك المحل، غتهزها بنتي ولا غتهزها ولدي، غتهز منها غير غتفتح لها الفم ديال تبيتي لك تحت راسك ليلة كاملة، غتهز منها واحد شوي، غتخشيه في الجيب ديالك، وما تبقى ولدي غتمشي تشتو في المحل انت فين خدام، في المحل اللي بغيتي تجلب ليه الزبائن، في المحل اللي بغيتي تجلب ليه ال clients، في المحل اللي انت كتشتغل فيه. انا كنعمم على ولاد وعلى بنات، ماشي غير على البنات بوحدهم ولا على الولاد بوحدهم. كنتي انتي ابنتي باغا يلاه تمشي ترزقي الله وباغا تمشي تقلبي على خدمة، غتهزي شوية من داك الملحة وغتخشيها بنتي في الجيب ديالك اليمني، وما عندكش بنتي الجيب ديري البزيطيم، ما عندكش بنتي البزطام ديري السوتيامات اليمنية، ديري في واحد الكنيني خشتي في السوتيامات ديالك. وما تبقى بنتي غترشيه على العتبة ديال باب الدار ديالك سمعتي. ما تبقى من هاد الملحة، من هاد الباكيه ديال الملحة، رشيه على الباب العتبة ديال الدار ديالك اللي انت خرجتي فيها. ولا بنتي ما هذيك الساعة وما تقبلتيش في الخدمة، ولا ما لقيتيش تمشيتي ترزقي الله ومشيتي خاوي وجيتي عامرة، فين شتي مهمتك بنت شريفه قول لها تفوق يا فلانه راكي خزت الخدمة ديالك الزاره سمعتي. راني كنخدم وكنعرف شنو كنخدم وكنقول وكنعرف شنو كنقول، يعني كنخرج الهضرة مع فمي وعارفه شنو كنخرج. وانتوما مالين المحلات هزوا الملحة وشتوها، راه لما كانت الماكلة فيها الملحة والله لا دازت لك مع فمك. راه لما كانت الملحة في المرقه ولا في الكسكسو ولا حتى في الخبز والله ما يدوز لك مع الفم ديالك، كيجيك راه باسل وما عندوش الطعم، ما عندوش واحد البنه، ما عندوش واحد المذاق. راه سبحان الله سبحان الله، الملحة كنتسبنو الملح، يعني كنتسبنو شي حاجة اللي بنينه، والسكر كنتسبناو شي حاجة اللي حلوة. سبحان الله، داكشي من عند الله سبحانه وتعالى. خدموا هاد الطريقة البنات، ولا ما تيسرتش لكم الامور جيتوا لعندي ما ديروش ليا انا داك ال like، ديروا ليا dislike، ما ديروش ليا داك ال like اللي دايرها، ديروا ليا داك اللي دايرها، سمعتوا؟ وها نتوما سيروا البنات خدموا هاد الخدمة. كما كنقول لكم هاد الخدمة راها دقه بطلة، راها دقه بطلة للبنات اللي هما خدموها والناس اللي هما عطيتها ليهم وتيسرت معاهم الامور. راه اي حاجة كنبغي نحطها معاكم الا باش نفيدكم، اي حاجة كنبغي نحطها لكم الا باش نفيدكم، الا باش نفيدكم البنات. سيروا الله يجيب لكم التيسير، وبهاد البيكيه ديال الملحة غديروا لاباس. الا ما درتوش لاباس كما قلت لكم جي عندي وقولي لي راكي zéro والخدمة ديالك فالصه. سيروا البنات والولاد، الله يسخر لكم والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، والله يجعل سيدي ربي يطفي اي عين شافت بكم بالخيب، الله يطفيها عليكم. البنات الحبابات ما تنساونيش من ال partage واللايكات والتعاليق الزوينين بحالكم، وديما تفكروا ميتكم بنت شريفه كتحط لكم الخدمات الخطيرين.